السلام عليكم. آه، لايف يمكن أول مرة أطلع من الصفحة من السلزجية. آه، يعني اللي عارفني أنا تامر المغازي، واللي أول مرة يعني هيشوف الفيديوز أو اللايف أنا تامر المغازي. اشتغلت في السيلز يعني ممكن معظم حياتي، وحاليا أكتر شغلي بقى مش في السيلز نفسها لكن في التريننج أو الكونسلتيشنز المرتبطة بالسيلز والماركتنج. وبيجي لي الحقيقة سؤال آه، بشكل متكرر او اكتر من سؤال، ممكن في الانبوكس بتاع الصفحه هنا او حتى لما بتقابل مع يعني المتدربين في اماكن التدريب المختلفه اونلاين واوفلاين جوه مصر وبره مصر، اللي هو الشغلانه دي تنفعني ولا لا؟ يعني ده بيبقى سؤال مهم جدا لاي حد متخرج من كليه، ويبقى مجالات السيلز مفتوحه في اكتر من صناعه. يعني مثلا لو حد متخرج من كليات طبيه وعمليه، في مجال السيلز في شركات الادويه. حد متخرج من كليات الهندسيه، مجال السيلز في المجال التصنيع ومجال مثلا السيارات وقطع الغيار والحاجات الاجزاء الميكانيكيه او الصيانه او كده. وكذلك السوفت وير والكمبيوتر والبرمجه. فمجال السيلز مرتبط بتقريبا كل حاجه، لان التسويق موجود ولازم نسوق لكل منتج او كل خدمه ممكن تكون هتتوجد في الاسواق، لازم تتباع. فتتباع يبقى ده جزء من التسويق. فالتسويق والسيلز مرتبطين جدا بالابتكار، ومرتبطين جدا باي صناعه وباي مجال من المجالات زي ما قلنا التجاريه او مجالات البيزنس. مين بقى ينفع يشتغل في السيلز؟ ده ممكن يكون اجابه السؤال بتاع اللايف النهارده. ببقى لسه في سنه ثالثه رابعه او رابعه خمسه على حسب الكليه، 4 ولا 5 سنين. هنا الواحد لازم بيكون بيدرس نفسه. يعني نصيحة لكل حد في المرحلة اللي هو شاكك أو متردد أو حيران اشتغل إيه، نبتدي إن احنا نفكر، نحلل أدائنا، نحلل مكامن قوتنا، ونحلل ممكن ايه نقاط الضعف او الحاجات اللي بنفتقدها او بنفتقر اليها، اللي ممكن نسميها السترينث نقاط القوه، او الويكنسز اللي هي نقاط التي تريد ان تتطور، اللي هي نقاط الضعف بالمعنى البسيط خالص. عندي ايه قوي؟ لو انا عندي مهارات التواصل، مهارات الاقناع، مهارات التقديم والعرض، مهارات ممكن التخطيط البسيط، يعني مش لازم الاستراتيجي طويل المدى، بس على الاقل بقدر ان انا اخطط ليومي لاسبوعي لحياتي في المدى القصير. لو انا عندي الجلد والصبر والمثابره، ان انا هيكون عندي تحديات كتيره دايمه يوميه واسبوعيه وشهريه وسنويه وطول العمر، ويكون عندي ستريس واقدر ان انا اتحمله. دي ممكن تكون بعض الصفات او المقومات اللي ممكن لو موجوده فينا تعتبر من نقاط القوه اللي تساعدنا جدا ان احنا ندخل هذا المجال اللي هو السيلز، ونخوض التجارب الاولى فيه اذا كانت الانترفيوهات، ونشوف الشركات اللي عايزه نشتغل فيها، وبعدين التدريب اللي هيديه لنا، وبعد كده نبتدي نشتغل ونخطو خطواتنا الاولى كانتري ليفل او كمجال، يعني ان احنا داخلين السوق بقى لسه فريش، او في المستوى الاداري التوظيفي الاول يعني. لكن لو انا ما عنديش الحاجات دي، يبقى انا عندي شويه اتجاهات ممكن لوظائف اخرى مرتبطه بقى باي صناعه او اي بزنس زي ما قلنا كده. فمهم ان انا ابقى دارس نفسي. لو انا ما بحبش الكلام الكتير، ما بحبش اتفاوض، ما بحبش اتناقش، ما بحبش اعمل علاقات، ما بحبش اتواصل، ما بعرفش اعبر عن نفسي، بتكسف احيانا او بخاف، دي بقى دي ويكنسز، نقاط ضعف تبعدني شويه عن شغلانه السيلز. الشغلانه اكيد فيها مميزات وعيوب، هي نفسها بقى فيها سترينث ويكنسز هي شخصيا كشغلانه. فيها فلوس كويسه، فيها تحديات، فيها قدره على اكتساب خبرات وعلاقات، ودي من الحاجات المهمه جدا، بتطور قوي الشخصيه وبتخلي الشخص عنده يعني كومبيتنسز وكابابيلتيز، قدرات وجدارات كده ممكن بتعلى مع الوقت. لو كمان ربنا رزقه شركه بتعلمه او بمدير بيقوده وبيعمل له قياده وتحفيز وتطوير بشكل مستمر. فيها سفر وفيها حركه، فيها مقابله اشخاص متجدده كده، مش نفس اليوم بقابل مثلا نفس المهام ونفس التاسكس او الوظائف البسيطه اللي ممكن يكون الحد بيعملها في الوظائف المكتبيه او ما شابه. الحركه الكتير، الانتقالات الكتير، الستريس، الوقت، ضغط التارجت والحاجات دي ممكن تكون نقاط ضعف. حد يحس ان دي حاجات برضه في الشغلانه لا يعني ايه تهددني ان انا لو اشتغلتها. فممكن نوزن ده وده ونشوف هل احنا بقى سينيورز زي ما بنقول كده في الكليات وعلى وش تخرج، نمشي في المسار بتاع نكمل ونشوف الانترفيوهات بتاعت الشركات اللي عايزه ناس في السيلز، ولا نروح مثلا لمجالات تكنيكال اكتر في التخرج او بعد التخرج بتاعنا من كليه نظريه او كليه عمليه ايا كانت. ده كده يعني كان فيديو اول حبيت فينا اجاوب على السؤال ده لانه جالي اكتر من مره على الانبوكس يعني. وانا برحب دايما يعني باي سؤال واي استشاره او اي نصيحه حد بيحاول يسالني على الانبوكس بتاع السيلز جايه. ويعني اشوفكم بخير. معاكم تامر المغازي مره تانية. الفيديوز اللي موجوده على البيج هنا اذا كانت فيديوز طويله او الريلز ممكن يعني نبص كده، نلقي نظره عليها، فيها حاجات ممكن تكون بتدي بعض التيبس اند تريكس، بعض النصايح والارشادات، وبعض كمان الحاجات اللي انا اتعلمتها كخبره، يعني لأن انا اولموست 23 او 25 سنه يعني بشتغل، فممكن ان هي تفيد. ممكن لو حد عاوز يتعلم حاجه او يسال حاجه، وانتوا برضو في الكومنتات
وفي المشاركات وعلى الجروب، لان في جروب كمان اسمه السلزجيه. بنرحب قوي ان احنا نبقى بنتشارك الخبرات مع بعض. اشوفكم بخير في فيديو جديد ولايف جديد. السلام عليكم.